السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض تورته شوكولاته. هنعملها بكل سهوله، مش هنعملها بسبونج جاهز ولا هنعملها بسبونج بيتي ولا هنعملها بطريقه فصل البياض عن الصفار. احنا هنعملها بطريقه سهله جدا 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 لكل الناس المبتدئين. هنعملها بدون ادوات، هنعملها بحاجات موجوده عندنا في المطبخ، هنعملها بدون تعقيد. عايزه اقول لكم ان الكيك هش وطري جدا جدا. هنعمله جنيش اقتصادي بدون كريمه خفق لانها غاليه جدا، فهنعمله بكريمه اقتصاديه هنعملها مع بعض في البيت، وبجد حاجه في منتهى الجمال. الكيك فادجي قوي، الكيك طري وناعم والطعم فوق الخيال. عايزه اقول لكم تورتايه زي دي هنجيبها من بره غاليه، بس احنا هنعملها في البيت النهارده بكل سهوله وبمقادير كلها موجوده عندنا في البيت. يلا حطوا لايك وهنبدا على طول بالمقادير. اول حاجه هبدا بيها 3 بيضات بدرجه حراره المطبخ. هضيف عليهم 3/4 كوبايه من السكر الابيض الحبيبات. هحط عليهم ظرفين من الفانيليا البودره، او ممكن تحطي فانيليا سايله لو عندك. اول حاجه هنعملها هنبتدي مع بعض ان احنا نضربهم كويس جدا، واول ما السكر يبتدي يدوب هنحط عليها معلقه كبيره من الخل، وهنفضل نضربهم مع بعض حوالي 3 دقايق او 4 دقايق لحد ما المكونات بتاعتنا تمتزج مع بعضها. هنضيف ايه؟ هنضيف 3/4 كوبايه من الزيت، يكون زيت حلو ما فيهوش اي ريحه خالص. الكوبايه اللي انا هعير بيها الدقيق هي اللي عيرت بيها السكر وعيرت بيها الزيت وعيرت بيها السوائل اللي احنا هنعمل بيها التورتايه بتاعه النهارده. هضربهم كويس جدا لحد ما السكر معايا يدوب والاقي القوام بتاعنا بقى تقيل شويه وبقى ناعم بالشكل ده، ما فيهوش اي كريستالات سكر خالص. هسيبهم على جنب وهنبتدي مع بعض نعمل بقى الحاجه اللي بتعزز معانا طعم الشوكولاته. معايا كوبايه الا ربع من الميه الفتره، هضيف عليهم معلقه كبيره من القهوه سريعه الذوبان، ومعايا كمان 3/4 كوبايه من الحليب الدافي او الساخن او الفاتر اللي هو مش مغلي خالص، لبن عادي جدا او حليب. هبتدي ان انا احطهم على سائل البيض وهقلبهم كويس جدا، وكمان هضيف عليهم القهوه سريه الذوبان بالشكل ده. هقلبهم مع بعض كويس جدا، ودوت كده السوائل بتاعتنا جاهزه معانا وما فيهاش ولا غلطه ومظبوطه بالملي. هضيف عليهم ايه؟ هضيف عليهم كوبايتين من الدقيق. اهم حاجه الدقيق يكون درجه اولى، وكمان تنخليه عشان لو في اي تكتلات ما تضايقناش في التقليب. ضفتهم بالشكل دوت، وبرضه هنخلهم كويس جدا. هضيف عليهم ايه؟ هضيف عليهم نص كوبايه من الكاكاو الخام الاسباني الغير محلى الدارك. في انواع كاكاو خام فاتحه وفي غامق، انا مستخدمه هنا هوت الكاكاو الخامق لان انا عايزه الكيكايه بتاعتي تبقى من جوه غامقه ما تبقاش فاتحه. واهم حاجه تركزوا عليها يكون كاكاو اسباني درجه اولى عشان يديكم طعم الشوكولاته المظبوط في التورتايه. ضفت عليهم ايه كمان؟ ضفت عليهم كيس كيك شيف او بيكنج باودر، اي ماركه انتوا بتفضلوها، وضفت عليهم طبعا رشه من الملح. قلبتهم كويس جدا جدا، وهو دوت القوام المظبوط للكيكه اللي احنا هنعملها النهارده او التورتايه السريعه البيتي. هسيب الخليط على جنب وهبتدي ان انا اغلف الصينيه. انا هنا هوت حطيت حبه زيت بس زادوا مني، مش مشكله. هبتدي ان انا اجيب منديل واسحب الزياده من الزيت. هنا مش هبطن الصينيه بدقيق ابيض، لا انا هبطنها هنا هوت بمعلقه من الكاكاو، لان انا عايزه الكيكه لما اقلبها بعد ما تستوي تطلع معايا من الجناب غامقه، ما يبقاش الدقيق الابيض معلم فيها ويبقى شكلها مش حلو. طبعا انا شغلت الفرن على درجه حراره 180 حوالي ربع ساعه، وحطيت الشبكه في النص، وهدخل الكيك على الرف الاوسط. هتاخد من 35 ل 40 دقيقه. هبتدي ان انا اخبطهم كويس جدا كده عشان اطلع منهم اي هواء، وطبعا اختبرتها بستكس كده طلعت معايا مستويه وتمام و10 على 10. سبتها بقى لحد ما تبرد، وهبتدي ان انا اقلبها وهنقطعها مع بعض طبقات. طبعا انا هنا هوت هبتدي ان انا زي ما انت عايزه بقى. انا حبيت ان انا اعمل طبقات الكيك تبقى رفيعه، وهنا اهوت الكيكه اخدت معايا 4 طبقات. لو عايزه تعمليها طبقتين مفيش مشكله، لو عايزه تعمليها 3 طبقات مفيش مشكله برضو، اللي تفضليه وعدد الطبقات اللي انت عايزاه اعمليه. عايزه اقول لكم ان المنشار بتاع تقطيع الكيك ده بجد بيسهل عليك التقطيع وبيخلي لك الطبقات مظبوطه، غير من ان احنا بنقطعها لو انت مش متمكنه قوي في التقطيع. السكينه الترانش الكبيره اللي احنا بنقطع بيها بتخلي الطبقات مش مظبوطه قوي، لكن المنشار ده بصراحه بتظبطيه وبتبتدي تقطعي الكيك بالشكل ده.
بصوا بقى، ولا فصل بياض ولا سبونشي جاهز ولا سبونشي بيتي ولا اي حاجه، مجرد كيكه عملناها طلعت معانا هشه جدا جدا وطريه. عايزه اقول لكم ان الكيكه ديت انا مش هسقيها خالص، هسيبها بقى ترتاح على جنب، وهبتدي ان انا اعمل الجانيش اللي احنا هنحشي بيه التورتايه، وهنحطه كده هنزين بيه التورته بتاعتنا. انا كان عندي باكت شوكليت كده، هحطهم في الميكروويف لحد ما يدوبوا كده، وهنعمل مع بعض كريمة الخفق البيتي. دي بتبقى حلوة جدا جدا، ديت بديل كريمة الخفق العبوات اللي احنا بنجيبها من السوبر ماركت، بما انها غاليه فاحنا هنعملها في البيت. هي كانت كوبايه من الحليب الساخن، حطيت عليها معلقه من الزبده، وحطيت عليها معلقتين من الكريم شانتيه، وقلبتهم كويس جدا جدا جدا. نوع الشوكولاته اللي انا استخدمته في الجانيش، انا استخدمت شوكولاته دارك، وحطيت عليها 4 مكعبات من الوايت شوكليت. ممكن تجيبي كمان الشوكليت بالحليب عادي جدا. طيب انا عايزه بقى الجانيش بتاعنا دوت يبقى صافي كده اهوت، ما فيهوش اي تكتلات ولا اي تغريزه من بتاعه الشوكولاته. هبتدي ان انا اعديه على مصفى، عشان التكتلات الصغيره ديت ممكن تضايقك في الجانيش او وقت التزيين. بصوا بقى الجانيش بيلمع جدا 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 بجد، حاجه في منتهى الجمال. هسيبهم بقى، مفروض بنسيبهم في التلاجة 12 ساعة، بس انا طبعا حبيت ان انا اخلص بسرعة، فحطيتهم في الديب فريزر، اخدت ساعة بالظبط وطلعت معايا بالقوام ده. طيب ايه اللي هيخليها هشة معايا؟ هي ان انا هضربها لمدة 3 دقايق بالمضرب الكهرباء، لحد ما اللون بتاعهم يفتح شوية وتاخد قوام كريمي بالشكل ده. وده اسهل بديل جانيش الاصلي دوت، الجانيش بديل الكريم اللي احنا عملناه في البيت، مش عاملينه بالكريمة الجاهزة. بصوا بقى الشكل عامل ازاي، بجد كان طعمه وهم جدا جدا يا جماعة. طيب طريقة التزيين بقى، انا مش هستخدم اي ادوات احترافيه خالص، انا استخدمت معلقه من اللي بناكل بيها الرز عادي جدا، اخدت كميه من الجانيش وابتديت ان انا احط على اول طبقه بالشكل ده. الكيك ما سقيتهوش اي حاجه خالص، وكان طري وناعم جدا. اخدت 3 4 معالق وحطيتهم. طبعا زي ما انتم شايفين الكيك طري جدا وهش معايا، فديت اتقطعت مني فحطيتها في النص، ما فيهاش اي مشكله خالص. اي حاجه تتقطع منك حطيها في نص التورتايه اللي انت هتعمليها. حطيت بالشكل دوت، وبطريقه عشوائيه جدا هتظبطي الجانيش. وهبتدي ان انا اخد الطبقه التانية واعمل فيها نفس الموضوع، ان انا هحط طبقه من الجانيش وهحطهم بالمعلقه بالشكل ده. هنخلي بقى القاعده بتاعه الكيك هي اخر حاجه اللي نقفل بيها الكيكايه من فوق، عشان تبقى مظبوطه معانا وقت التزيين في الشكل النهائي. زي ما انتم شايفين كده، بصوا القعر بتاع الكيكه انا حطيته على الوش من فوق. هاخد بقى بقيه الجانيش كله وابتدي ان انا اعمل بيها شكل عشوائي لحد ما اداري الكيكه كلها. بعد كده بقيه الجانيش اللي اتبقى معايا هبتدي ان انا امشي بالسباتولا على الجناب بتاعه التورتايه بتاعه النهارده. بصوا طريقه عشوائيه جدا بدون اي ادوات. عايزه اقول لك التورتايه ديت بجد يا جماعه كانت في منتهى الجمال، وهتخلصيها بكل سهوله. بصوا بقى بعد كده جبت المعلقه عادي جدا، عملت عليها الشكل دوت ودخلتها التلاجة تسقع شويه. بعد كده دوبت حبه شوكولاته بالحليب وحطيتهم في كيس من بتاع الحلواني، وهبتدي ان انا اعمل عليها خطوط عشوائيه بالشكل ده. وحاجه بقى كمان، يعني انا كنت عملتها الشكل دوت وكنت سايبه فيها جزء كده كنت هعمل فيه شكل تاني، بس للاسف بنتي ضيعت عليا اللقطه ديت، ان هي فتحت التلاجة من ورايا، بما انهم عشاق الشوكولاته زي يعني، فتحت التلاجة من ورايا وبوظت الشكل خالص. فابتديت بقى ان انا قلت لا كده بقى مش هينفع ان اعمل الديكور اللي انا كنت عايزه اعمله. فهتلاقوا بقى في الاخر ان التورتايه كلها بقت كلها شوكولاته عشوائيه من فوق كده. شايفين الجنب اللي انا سايباه ساده ده، كنت عامل فيه حاجه حلوه قوي، بس للاسف بنتي ما ادتنيش الفرصه يا جماعه. تتعوض مره تاني ان شاء الله. طبعا اتبقى معايا حبه صوص شوكولاته مش هسيبهم، ابتديت ان انا احطهم على الطرف بالشكل ده. طبعا مالكمش دعوه بالقاعده اللي انا شغاله عليها، لان انا هنقل التورتايه ديت في حاجه تاني خالص بقى عشان يبين جمالها. وبس كده اللحظة الحاسمة بقى يا جماعة، اللي كنت حاطة ايدي على قلبي بجد وانا بنقلها. كنت خايفة ان التورتايه تتقسم مني لانها كانت طرية جدا، كنت خايفة جدا جدا وعمالة اقول بسم الله بسم الله يا رب تتنقل معايا سليمة. جبت بقى السرفيس بتاع التقديم وابتديت ان انا انقل فيها، وقلت الحمد لله ان هي اتنقلت معايا بسلام. يا رب الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم، واتمنى ان انتوا تقدروا مجهودي وتكتبوا لي كومنت حلو في الكومنتات، وتعملوا شير بقى لكل عشاق
الشوكولاته اصحابكم بقى، قرايبكم، اخواتكم. اتمنى ان انتوا تجربوها في البيت. الطريقه سهله جدا جدا جدا. التزيين يا جماعه مفيش ابسط من كده، مفيش اي حاجه احترافيه استخدمناها في التزيين. انتي لو في البيت هتقومي تجربيها حالا. ممكن تستخدمي كمان مقادير يعني اقل من المقادير اللي انا استخدمتها وتعملي واحده صغيره. بصوا بقى لما قطعتها من جوه كان شكلها عامل ازاي. عايزه اقول لكم ان هي كانت فلافي قوي من جوه. الجانش اللي احنا عملناه بجد كان في منتهى الجمال يعني. اكيد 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 هتحطوا له اللايك للفيديو ده، انا واثقه. لكل الناس اللي بتحب الشوكولاته، كل اللي بيحب الشوكولاته اللي هيشوف الفيديو ده انا واثقه ان هو هيحط لي فيديو، هيحط لي لايك وكومنت حلو وتعملوا لي شير. بص بقى قلبت لكم كمان هنا اهوت عشان تشوفوا الطبقات من جوه عامله ازاي. وبس كده، وده كان الفيديو بتاعي النهارده، واشوفكم تاني بفيديو جديد. باي باي.